السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اليوم الإخوان في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا واحد يعني لاستيوس إلا بغينا نخدمو بالاس 7200 والاس 7 ولا الوين سي سي فليكسيبل سيرفيس باك 2 ولا سيرفيس باك 3. سيرفيس باك 1 يعني ما خدامش لينا. دونك هذا هو الفيديو ديال اليوم ان شاء الله، يعني كيفاش اون تاتش سكرين يعني سوبرفيزيون سواء ران تايم سواء لي زيكرون الصغيورين ديال سوبرفيزيون دوك لي تاكتيل نديرو ليهم اون كومونيكاسيون مع هاد الاس 7200. يعني مكونفيغورين هما بوين سي سي فليكسيبل تشارجيهم يعني تخدم بهم بالوين سي سي فليكسيبل، ولكن يتكومونيكاو مع الاس 7200. دونك كما قلنا الاس الوين سي سي فليكسيبل خاصو يكون ديال سيرفيس باك 2 ولا سيرفيس باك 3. دونك هذا هو الدوكيمون ديالهم ديال سيمنز. Comment accéder aux variables d'un S7200 avec une pupitre ou un runtime configuré à l'aide de WinCC Flexible Service Pack 2 ولا Service Pack 3 اللي كان. دونك الحوايج اللي خاصنا نردو لهم البال هو انه التيب دو دوني يعني الداتا تايب ديالنا اللي ممكن اننا نخدمو بهم، يعني اللي نقراوهم ولا نكتبو فيهم يعني لي شونج دوني. دونك غير هاد لي دوني هادو بوحدهم. دونك حيت كاينين انواع اخرين ديال لي دوني سوا في 1200 ما كاينينش عندنا في لا كونفيغوراسيون ديال وين سي سي فليكسيبل. دونك هنا كيقول لك باغ اكزومبل هاد الاس سونتيي راه بحالو سي ديكلاري او طون كو شار يعني كاركتير فاريابل كاركتير. هنايا كاع هادو يعني اللي جداد في تيا بورتال راه كاينين ليكيفالونس ديالهم اللي تقدر ديكلاريهم يعني في وين سي سي فليكسيبل. دونك باش تدخلوا لهاد الدوكيمون هذا سي با دوكيمون غادي تلقاوه في السيبور ديال سيمنز. كتب هاد لا كيسيون هادي في جوجل راه غادي يخرج لك السيبور ديال سيمنز غادي يخدم فيه، واللي بغى يعني يشوف غير لا كونفيغوراسيون. دونك وعندنا يعني الحوايج اللي ممكن اننا نخدموا بهم باغ اكزومبل لي جون الانغيسترومون لي زالارم لي روسيت. دونك هادشي كامل اننا نقدروا نخدموا به. Donc هنايا dans un step 7 tiers portal, créer un bloc de données adressé en absolu via ajouter un nouveau bloc. Choix DB global. Supprimez la couche de l'option adresse symbolique uniquement ou choisissez l'accès au bloc standard compatible avec هذا sur step 7 ديال V11. Donc هنايا هذا هو يعني كابتور ديكرون اللي غتبين لينا. دونك حنايا غادي نمشيو لهنايا كما قالوا لنا اد نيو بلوكس غادي نمشي للدي بي داتا بلوك. دونك الداتا بلوك ديالنا يعني بالنسبه لا كونفيغوراسيون اللي عطينا هنايا ما عنديش انا هاد يعني هاد السامبوليك. دونك هنايا كيقول لك à partir de step 7 12 vous devez désactiver l'attribut accès au يعني au bloc optimisé dans la propriété bloc après la création du bloc de données. Donc غتكري البلوك دو دوني ديالك. دونك داكشي علاش حيت هذاك يعني هاد الفوطو ديال الاولانيه هاد الكابتور ديكرون بالنسبه لتيا في 11. دونك حنايا خدامين في 13 يعني ابارتير دو في 12 و في 13 فيهم هاد لا كونفيغوراسيون اللي غنشوفو دابا. دونك غتكري الداتا بلوك ديالك عادي ما فيه حتى شي مشكل، وغادي تمشي غادي تسيليكسيوني. دونك كما كنشوفوا هنايا في لا كابتور ديكرون تسيليكسيوني تمشي لإيديت بروبريتي وغتمشي غدير ديكوشي هادي. دونك غادي نمشي لهنايا الايديت ها هي بروبريتي وغادي نمشي ندخل يعني لاكاز اللي قالوا لنا. دونك هنايا الاتريبيوتس وغادي تمشي غادي دير ديكوشي هاد اوبتمايزد بلوك اكسس. دونك غادي تحيدو if you deactivate the routine interface change you may have adapt. دونك غنقول ليه اوكي. انا دابا ديزاكتيفيت يعني لو دي بي ديالي. بالنسبه يعني هادي ديال لا كونفيغوراسيون في 12 قالك هنايا à partir de firmware V4 de la CPU vous devez également activer l'option paramètres permettre l'accès via la communication put-get par le partenaire éloigné. دونك الا عندك ان فايرموير يعني ملي غتسيليكسيوني انت ملي غتبغي تخدم في يعني ملي غتبغي تسيليكسيوني السي بي يو ديالك كاين لي فايرموير. دونك بحال دابا يعني عندي هنايا في هاد لا سي بي يو 1200 هاد لا سي بي يو هادي
1211 فيها الفيرموير ديالها 1. دونك كاين اللي اكبر من 4. قال لك اللي كبر من 4 يعني اللي عندهم الفيرموير 4 الفوق. دونك فيرموير 4 دو لا سي بي يو، خاصك ضروري دير هاد البتي ريغلاج، يعني انك تمشي تسيليكسيوني السي بي يو ديالك ايديت بروبريتيز وتمشي يعني لهنايا بروبريتي. دونك ضروري خاصها تاكتيفا. من عندنا البروتيكسيون، دونك هي هادي غتمشي لهنايا بروتيكسيون، غتلقى هاديك لوبسيون زايده هنا. دونك حيت عندي انا هنايا يعني الفيرمويل صغر ما عطينيش انا هذاك، يعني هذاك لو شوا. دونك انت غتلقى داك لو شوا الا كان عندك الفيرموير كات، دونك غتكوشيه باش يعطيك يعني لاكسيسيبيليتي لي فاريابل ديالك. Dans le bloc de données, créer les variables qui devront être accessibles par WinCC flexible. Donc par exemple انت كتبدا تكري ديك الساعه لي فاريابل ديالك عادي بالنسبه يعني الداتا بلوك ديالك. دونك باغ اكزومبل حنايا غناخدوه بوليان غنخليوه يعني حنا كرينا واحد لا فاريابل. دابا خاصنا نمشيو كما نشوفوا في الدوكيومونطاسيون، غادي نمشيو لوين سي فليكسيبل وغادي يعني غادي نديرو دي يعني دي موديفيكاسيون فيه. دونك اول حاجه خاصني نمشي يعني البي ال سي ديالي باش نشوف لو بور لادريس اي بي ديالو. دونك ايثرنت ادريس يعني هي هادي 192.168.0.1. دونك هي اللي غادي نمشي نكونفيغوري في لا كونيكسيون، هي ليزون. غنكري اون نوفيل كونيكسيون غنسميها كمثال اون كونيكسيون اس 7 1200 وغادي نمشي لهنايا غادي ناخدها ايثرنت. غادي نكونفيغوري لادريس اي بي باغ اكزومبل عندي هنايا هي 192.168.0.1 باغ اكزومبل 192.168.0.1 سمحوا لي 192.168.0.1. وبالنسبه يعني هذا غادي نموديفيها كمثال غندير فيها 0.5 في لادريس اي بي ديالها. دونك غادي نمشي لهنايا البي ال سي غادي ندير نفس لادريس اي بي يعني اللي عاطيني هنايا. شوف الا بغات تكوبا ليا ما بغاش، دونك غادي نعاود نكتبها 192.168 0.5 هو ديال البي ال سي. و لومبلاسمون يعني ضروري خاصك دير في لومبلاسمون كما قال لك هنايا في الدوكيومون، ضروري لومبلاسمون ديال هذا ديال سلوت خاصك ضروري ديرو في 1 ما يبقاش في 0 كيما كاين هنايا بار ديفو في وين سي فليكسيبل. دونك لومبلاسمون غديرو في 1. دونك وعاد الراك راه ماشي مشكل لا بوزيسيون ديالو يبقى الراك 0. هنايا الاكسس خاص ضروري البوان داكسي خاصو يكون اس 7 اونلاين. دونك يعني هادشي اللي كاين دابا في لا كونفيغوراسيون. سيليكسيوني لو بولي دو كومونيكاسيون، سيليكسيوني لانترنت، سيزي لادريس اي بي، سيليكسيوني الاس 7 اونلاين، سبيسيفيي لا فالور 1 dans le numéro de remplacement ديال l'automate. Ouvrez le paramètre dans l'interface PCPG via démarrer panneau de configuration paramétrage de PCPG. Dans le paramétrage de l'interface PGPC, vous devez définir le point d'entrée d'application suivant les 7 online sur TCP/IP, votre carte réseau. Donc غادي نمشيو panneau de configuration كما قالوا لنا في الدوكيمون. غادي نمشيو لهنايا ل set PCPG paramétrage de l'interface PGPC. دونك غادي ندخل ليه غنمشي ديريكتومون كما قالوا لي TCP/IP بلس فوتر كارت ريزو. دونك انا عندي هذه هي لا كارت ريزو ديالي. دونك غادي ندير TCP/IP بلس فوتر كارت ريزو غندير اوكي باش نبارامتري يعني لا كارت ريزو ديالي هي اللي تولي في الاس 7 اونلاين. دونك كما قالوا لك هنايا وغتمشي يعني لوين سي فليكسيبل ديالك وغتكريي لي دوني ديالك على حسب لو داتا بلوك اللي كرييتي هنا. دونك الدي بي ان حنايا خدامين في الدي بي ان. دونك لادريساج راه باين. دونك غادي نمشيو لي فاريابل باغ اكزومبل غنمشيو لي فاريابل غنكري نوفيل فاريابل غنسميها حتى هي ستارت وغادي نديرها بوليان. دونك بوليان
دي بي اكس 0.0 كيما يعني لا كونفيغوراسيون العاديه ديال ان داتا بلوك كيما هنايا. دونك هذه هي لا بروميير، لا بروميير يعني يعني البروميير طاق. دونك غادي ياخد لينا الاكس 0.0. دونك هادشي يعني هذه هي لا كونفيغوراسيون ديالنا بالنسبه لهاد يعني لا كومونيكاسيون ما بين اس 7200 وما بين سوا تاتش بانل سوا يعني وين سي سي ران تايم مكونفيغوري بوين سي سي فليكسيبل من سيرفيس باك 2 سيرفيس باك 3. يعني هادشي اللي كاين. شفنا لا كونفيغوراسيون دابا سوا فتيا يعني فتيا بورتال سوا في الوين سي سي فليكسيبل. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.